بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. معاكم دكتور محمد شلتوت في حلقة جديدة من ريفيوهات، والريفيو النهارده عن طباعة ثلاثية الألوان. احنا عندنا طبعة جديدة خاصة بشركة كريالتي، ودي شركة صينية. الطبعة هي CR 10S Pro فيرجن 2، في منها فيرجن 1، دي فيرجن 2 معدل فيها بعض حاجات. هنتكلم سريعا طبعا على مكونات الطبعة ايه، وريفيو عنها سريعا، وايه المكونات اللي بتيجي في الكرتون. هي بتيجي في الكرتونه متفككه، الضلعين دول مفكوكين، انا بس ركبتهم سريعا، وبيجي معاها كرتونه صغيره كده، وبيجي معاها LA بلاستيك كده بلونه ابيض، بيبقى المقاس بتاعه 1.75 ملم، ده ليها كده بالابيض بالشكل زي ما انتم شايفين. ده اول حاجه بتيجي مع الكرتونه. بيجي مع الكرتونه حاجات ثانيه، بيجي لك كابل USB بيتوصل من الكمبيوتر للطبعه، هتلاقوا هنا في زرار بيتوصل منها للكمبيوتر على طول عشان تسحب منها. بيجي سكينه خاصه بالاشكال عشان لو ما الشكل بيلزق على السطح بتاع البرينتر انت بتشيله كده. بيجي لك دي الجزء ده خاص بالبلاستيك، هنا بيتحط مكان دي يعني ستيرن ليها او سبير ليها عشان يتحط فيها بالشكل ده. طبعا دي بتيجي كده بالشكل. بيجي لك مجموعه من المفاتيح والالانكات اللي انت بتربط بيها الحاجات بتاعتك، يعني هنا هتلاقي هنا الانكات عايزه تتربط مسامير، بيجي لك برضو ده موجود في الكرتونه نفسها. بيجي قطعه عشان تقص بيها اللي انت عايزه، البلاستيك ده زي ما انتم شايفين كده، ممكن اقص بيها بالشكل ده. تمام، فابدا اقص اللي انا مش عايزها، ابدا اقص حاجه زياده من هنا هتطلع من البرينتر بالشكل ده. زي ما انتم شايفين كل ده بيجي معاها. بيجي معايا خشبه دي هنعرف دورها دلوقتي ايه، خليها هنا كده. وبيجي برضو معانا شكل زي مسطره حديد كده، انا فكيتهم بس عشان كنت بجرب البرينتر اهي. دي برضه هنعرف فايدتها ايه دلوقتي واحنا بنشتغل. بيجي لك فلاشه، الفلاشه دي بتيجي علشان بيبقى معاها كارت ميموري. الكارت الميموري ده بسحب منه الاشكال بالشكل ده، وهنعرف برضه الكارت الميموري نستفيد منه في ايه. كل الحاجات دي بتيجي مع الطبعه. الطبعه هسيب لكم الرابط الخاص بالطبعه نفسها، خلونا بس نلم الحاجه دي عشان نبدا نشتغل في الجزء الثاني اللي هو نشرح بقى الشكل الطبعه ازاي بنشتغل معاها. الطبعه هسيب لكم الرابط الخاص بيها تحت الفيديو علشان تعرفوا تشتروها منين واسعارها وكده. تمام، هم عاملين عليها تخفيض دلوقتي ان شاء الله باذن الله تعالى، مش هتبقى غاليه باذن الله. زي ما انتم شايفين كده، خلي دول كده احنا محتاجينهم. الطبعه طبعا في زرار هنا في الجنب، طبعا انت بتوصل بسلك الكهرباء، وفي زرار هنا بيشتغل. زي ما انتم شايفين كده هتبدا تشتغل، بتيجي اسم الشركه ونوع الفيرجن الخاص بالطباعه اللي هو CR 10S Pro فيرجن 2 كريالتي، اللي هي خاصه بالشركه الصناعه ليها. وبيجي برضه اسم الشركه هنا، وبيجي اسم الشركه هنا كلوجو بالشكل. تمام، اول ما بيبدا يعمل لي فتح ليها كده بالصوت اللي انتم شايفينه، بيبقى فيه برنت، بيبقى فيه تمبريتشر، بيبقى فيه سيتنج. طبعا انا عشان ابدا اشتغل على الطبعه ببدا اعمل السيتنج اول حاجه. تمام، اول ما اعمل السيتنج انا عندي حاجتين اللي انت بتبدا الليفنج باد الخاصه بالطبعه دي بتظبطها، وبتظبط التباعد بين دي ودي. ودي فايده الخشبه الاولانيه. فايده الخشبه الاولانيه ان انا باجي عند الموف هنا بضغط، تمام، ببدا احرك الزد بتاعتي، محور الزد كده اهو، ده محور الواي، يعني ده الواي وده الزد عشان تطلع زي ما انتم شايفين كده بتتحرك معايا. ليه؟ علشان اوصل اللي انا لازم اعمل لها اتزان. اضغط كده تاني، لازم اعمل اتزان بالشكل ده. طبعا خليني بس ادوس اغير اللي من ملي كده وانزل تحت. زي ما انتم شايفين كده انا بعمل اتزان للطبعه قبل ما اشتغل عليها في كل حاجه من الزد بالشكل ده، عشان المقاس كلها هنا وهنا. تمام، ما ظبطتش معايا هنا ممكن احرك من هنا، ما عرفتش في بقر ورا خاص بالطبعه كده، ببدا احرك البقر ده لحد ما ارفع اللي انا عايزه، لحد ما اوصل ان المقاسين دول يبقوا متساويين مع بعض. ظبطت المقاس الخاصه بالضلعين دول، ابدا اعمل باك، وابدا ارجع اعمل الليفنج بقى اللي هي دي، اللي هو يبدا الراس يبدا يشوف ده مقاسها، بعد الراس الصغيره دي عن السطح اللي هيطبع عليه بالشكل اللي انتم شايفينه. طبعا هو بيقيس كده، هتلاقوا فيه لون احمر بيظهر قدامكم، وفي مقاس بسيط بالشكل ده. طبعا بيبدا يقرا السطح بعدها عن الشاشه دي او اللي هي مكان الطبعه اهو، هيبدا يقرا قدام حضراتكم زي ما انتم شايفين كده. تمام، وبعد ما يقرا هيبدا يطلع لي مقاسات، يقول لي انت عايزها تبقى مانيوال ولا عايزها تبقى بايدك انت. انا هضغط اقول له لا انا عايز اخليها تبدا انا اللي اقيسها. ودي بقى فايده دي بعدها عن دي في حدود 2 بوينت كده بينها وبين الراس، فلازم تبقى كده. فببدا اضغط على الضغط بتاعنا هنا كده، الزرار ده بيطلع يظهر لي 5 اماكن، 1 2، طبعا دي 1
2 3 4 5 تمام. فببدا اظبط مقاسي. اظبطه ازاي؟ بعدها عن الراس زي ما انتم شايفين كده بتاكد هل هي بعيده ولا قريبه، عشان ممكن تبقى بعيده او قريبه. لو دي بعيده او قريبه ببدا احركها من هنا وابدا اظبط المقاس. لو هي عايز مثلا رقم 2 مثلا، رقم 2 هيجيب لي هنا الراس بتاعتي زي ما انتم شايفين كده. خلينا نضغط عليها رقم 2 تاني بس اهو. ليه بقى؟ علشان انا ابدا اشوف بعد راس الطبعه اللي هي بيطلع منها السلك البلاستيك ده المصهور زي ما بيقولوا بعد التسخين، وبعدها عندي لو قريبه من السطح ببدا احركها كده على اليسار لحد ما ابعدها تمام، لحد ما اتاكد ان المسطره دي بتدخل على السن من تحت. فانا هبدا اظبطها كده مع حضراتكم بالشكل اللي انتم شايفينه كده اهو لحد ما اظبطها كده تمام اهو كده. قدرت اظبط الراس معاها. طبعا لازم ادوس على كل واحده لوحديها، وكل واحده الراس هتيجي في ميها لحد ما اظبط عن طريق البقر المقاس، وابدا كده ضمن خلاص ظبطتها. ببدا اعمل باك وابدا ادخل من باك، ابدا ادخل على الطباعه بقى البرنت. البرنت ده طبعا زي ما انتم شايفين دي الفلاشه بتاعتي او الميموري بدخلها هنا تمام. الميموري لما بدخلها هنا بيظهر لي الملفات اللي عندي. الملفات دي طبعا انا جايبها من على جهاز الكمبيوتر، في مواقع هقول لحضراتكم عليها، وفي برامج اللي ازاي ناخد اي ملف يكون معمول على اي برنامج خاص ب 3 دي ونحوله للكود بتاعه عشان يطبع على دي. هعلمه لكم بس ده هيبقى فيديو مستقل بعيد عن الفيديوهات كدوره كده ان شاء الله نشتغلها مع بعض قريبا باذن الله. هضغط كده اسم الملف وبعد كده بدوس برنت. اول ما اضغط اسم برنت كده بيبدا ينفذ لي الحراره اللي موجوده. انا مثلا ظابط حراره الملف اللي هو هيبقى على 50 وهيبقى على اللاير بتاعي على 210 او غيره. كل التظبيطات دي هنقولها في فيديو مستقل باذن الله تعالى. بيبدا يقرا السيتنج بتاع الملف، وبعد ما بيبدا يقرا سيتنج الملف يبدا يقرا السيتنج بتاع البيد نفسها اللي هي منصه اللي هيطبع عليها، وبعد كده يبدا الطباعه. هنديها بس كده مع حضراتكم ننتظرها ثواني لحد ما نشوف ايه اللي بيحصل معاها في البرنت، وبعد كده نسيبها عشان هي ساعات بتاخد وقت حسب نوع الملف ومقاساته والكواليتي اللي انا مختاره فيه. كل ده بياخد معايا وقت، ممكن ياخد من ساعه لساعتين وثلاثه، في حاجات تاخد 6 ساعات حسب الحجم بتاعها وحسب الليرات اللي فيها والكواليتي اللي انت عايز تطلعه. وزي ما قلت لكم ووعدتكم وبوعدكم تاني ان شاء الله باذن الله تعالى هيبقى في فيديو مستقل عن احدى البرامج اللي هي خاصه بالطباعه وازاي نجهز الملف عليها ونجهز الليرات الخاصه. طبعا هو لسه بيقرا بيسخن طبعا المقاس عشان يوصل لسخونيه الراس وسخونيه اللي هي السطح اللي هو البيد بتاع اللي بيطبع عليه. طبعا انتبهوا اللي تكون دي نظيفه ما فيهاش تراب، تكون ما فيهاش انعوجات. بعض الناس بتغير دي مكانها، بتحط مكانها مرايه، المرايه علشان بتبقى افضل في الطباعه ما بيحصلهاش مع الوقت ممكن يبقى فيه عوجه شويه، ما فيش اتزان، وكل ده بيأثر على الطباعه وبيأثر على الفيلمنت اللي هو البي ال اي ده في اللزق اللي هو يمسك في السطح. كل ده بيأثر عليها، الاتزان، التراب، الاتربه وعدم النظافه وعدم توازن السطح اللي انت بتطبع عليه، كل ده بيحصل فيه مشاكل. فمع الوقت لازم تنتبهوا للنقاط دي. طبعا هو لسه زي ما حضراتكم شايفين بيعد عايز يوصل للحراره اللي هي 210. هنا في الجنب وصل ل 50. التفاصيل ده كله ان شاء الله زي ما قلت لكم هنقولها في فيديو مستقل. هننتظر بس لحد ما يبدا يقرا، وبعد كده يبقى احنا كده ان شاء الله باذن الله تعالى وضحنا فكره عامه عن الطبعه دي وكل تفاصيلها. واتمنى الناس تبدا تدخل في هذه التقنيه الجديده ان شاء الله باذن الله تعالى علشان هتفيدنا في التعليم، هتفيدنا في الفن والمجسمات الخاصه بالفن، هتفيدنا في حاجات كتير. وهعرض لكم كمان حاجات ان شاء الله، هسيب لكم روابط لبعض الحاجات المنتجه من الطبعه دي وبعض الفيديوهات اللي تساعدكم برضه في التعرف على طبعات اخرى باذن الله. هتوصل بس كده زي ما انتم شايفين هي بتعد، هتوصل ل 200، بدات 170 هتوصل ل 210 ان شاء الله باذن الله تعالى دلوقتي وتبدا تشتغل. هو كده كله بيجهز بس الحراره بتاعته، حتى لما تيجي نحط ايدينا على سطح البرينتر نفسه هتلاقوه سخن شويه، بدا يسخن تمام. طبعا ده ممكن يبقى فيه خطر بس انا بعمل تجربه بس معاكم كده. طبعا الراس اللي بتطبع هنا هي الراس عامله زي الراس الخاصه بمسدس الشمع. الناس اللي كانت بتستعمل مسدس الشمع هو بياخد البلاستيك وبيسيحه ويبدا ينفسه، يعني تبدا ينقطه هنا او ينزله ويبدا يحط ليرات عليها عشان يطلع لك الشكل. هي وصلت كده خلاص لدرجه الحراره اللي احنا عاوزينها. هتبدا تبدا تقرا المنصه بتاعت العمل او البيد الخاص بتاع العمل باذن الله تعالى. اهو بدات كده خلاص هيبدا يقراها
ويبدا يوازن نفسه بالشكل اللي انتم شايفينه كده. زي ما انتم شايفين كده هو بيبدا يقرا. طبعا لازم يبقى عندكم صبر، مش هي ما بتطبعش زي الطبعه العاديه اللي بتطبع على الورق، لا هي ليها اتزانات وبتقرا الملفات بالشكل ده. هتبدا تقرا كده وتبدا تطبع. هي بدات اهي تشتغل. ده كان فيديو بسيط عن ريفيو عن طبعه ثلاثيه الابعاد اللي هي CR10S برو فيرجن 2 اللي هي من شركه كرياليتي، ودي شركه صينيه زي ما قلنا. الرابط هيبقى تحت الفيديو لو انتم عايزين تشتروها باذن الله تعالى. واتمنى يكون الريفيو عجبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس اللي يوصل لكم كل جديد، وتتابعوني في السوشيال ميديا الخاصه بيا. بكره احلى واجمل بيكم ليكم، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.